Welcome, my dear for the first prep grade. That's our first time to meet this semester to have the first lesson, which is a chemical combination. And also we have divided this lesson into two parts, which the first part is the part of today, which is the atom and ion. النهارده ان شاء الله هنبدا اول درس، احنا قسمناه مع بعض عشان الوقت ما يسمحش ناخد الدرس كله. هنتكلم النهارده عن موضوع مهم قوي هو atom and the ion. كلمه ion يمكن اول مره نسمعها، عايز نعرف يعني ايه هي ion، لكن هي ملهاش ترجمه، ترجمتها بالعربي هي الايون. طب what is the difference between the atom and the ion that we will study today. So now let's start the difference between the atom and the ion by let me remind you the samples of the atom which we have studied the last semester. So now we have studied many samples of the atoms such as that hydrogen H, helium He, lithium Li, carbon C, oxygen O, nitrogen N. طبعا بفكركم تاني السامبل حاجه مهمه جدا جدا في الساينس او في الكيمستري، هي مستمره معانا يعني forever، مش بس في البريب ستيج، هي كمان في السكندري ستيج، حاجه مهمه جدا. وفكركم تاني برضو ان السامبل must be capital the first letter and small in the second letter if exists. لو السامبل فيه حرفين يبقى لازم يكون الحرف الاول capital والتاني small، لكن هو لو already one letter حرف واحد بس sure بيكون capital letter. Again hydrogen H, helium He, lithium Li, carbon C, oxygen O, nitrogen N. Chlorine Cl, argon Ar, potassium K, calcium Ca, iron Fe, copper Cu. بفكركم برضه تاني ان في بعض السامبلز يمكن تكون غريبه شويه عن اسمائها لان هي already extracted from the Latin name، هي يعني واخدينها من الاسم اللاتيني such as potassium هو اسمه كاليوم، كمان زي الصوديوم هو اسمه ناتريوم، فعشان كده قلنا Na مش S. بوتاسيوم قلنا K لان هو اسمه كاليوم مش B. كمان iron هو اسمه ferric يبقى Fe. اوكي another samples fluorine F, neon Ne, صوديوم Na not here، ناخد بالنا كويس قوي صوديوم السامبل بتاعه Na مش S ولا SO، لازم نكون عارفين كويس قوي السامبل لان هي اوريدي حاجه مستمره معانا في الساينس او في الكيمستري فتره كبيره قوي في حياتنا. مغنيسيوم Mg، الومنيوم Al، سيليكون Si، زنك Zn، bromine Pr، silver Ag، iodine I، gold Au، mercury Hg. Also the phosphorus P, sulfur S, lead Pb. So now we have studied, or I have reminded you by the samples of the atoms or the elements which we have studied the last time. لازم كويس قوي عشان نبدأ منهج second term في prep 1 نراجع كويس قوي على samples of the elements which we have studied the first semester. So now we have a very important give reason question. We have studied the last semester again. Atom is electrically neutral. ليه الاتوم بعتبرها متعادلة كهربيا؟ Again, atom, give reason atom is electrically neutral because it contains or because the number of positive protons equal the number of negative electrons. عشان الاتوم بيكون فيها positive protons equal negative electron. طيب نفتكر مع بعض ايه هو الاتوم وايه تركيبها عشان نفهم فرق كبير قوي بين اتوم وايون. موضوع مهم قوي قوي، وزي ما قلت في بدايه الحلقه ان هو مستمر معانا forever. لازم اعرف كويس قوي الفرق بين كلمه اتوم وايون. اتوم قلنا بتتكون من two main parts هما نيوكليوس النواه وحاجه اسمها energy levels اللي هما 7 energy levels زي ما عرفنا. فاكرين كويس قوي السيمبل بتاعتهم هما KLMNOPQ. طب جوه النيوكليوس ديت كان في ايه؟ هكتب هنا كده دي نيوكليوس اللي هي النواه. كان في two main particles يعني نوعين من الجسيمات positive proton ونيوترال neutron. Again inside the nucleus there are positive protons and neutral neutron. طب فين بقى الالكترون ديت؟ انت قلت مستر من شويه ان الاتوم فيها بروتونز قد الالكترون. انت قلت من شويه ان في بروتون جوه النيوكليوس. طب فين الالكترون؟ هي اوريدي موجوده على الانرجي ليفل، هي بتدور، هي مش ثابته، بتعمل روتيشن around the nucleus with a very high speed، بسرعه عاليه جدا. طب لو عايز اتكلم على التشارج، على الشحنه بتاعت الاتوم كلها، شوف هي الاتوم جوه كان فيها ايه؟ كان فيها نيجاتيف الكترون وكان فيها بوزيتيف بروتون وكان فيها نيوترال نيوترون. طب اتعلمنا في الماس ان دايما الساين بوزيتيف بتروح مع النيجاتيف،
بوزيتيف راحت مع النيجاتيف، وكمان بوزيتيف مع النيجاتيف لانهم قد بعض. يبقى so the atom is neutral. يعني ايه نيوترال؟ يعني متعادله. يبقى مهم قوي اعرف ان الاتوم كلها متعادله عشان فيها positive protons equal the negative electron. equal the negative electron. So now how many elements are there in the world؟ في كم element حوالينا around us؟ There are about 118 element around us. في تقريبا حوالي 118 element في الطبيعة حوالينا. Elements can be classified. element ممكن نصنفها into three main types. 3 أنواع رئيسيين، والسنة الجاية إن شاء الله هنخليهم 4. هنزود نوع رابع السنة الجاية. مين هم ال 3 main type دول؟ metals, non-metals, and also the inert gases. Again, metals, non-metals, inert gas. metals يعني المعادن أو الفلزات. non-metals الحاجات اللي هي مش معادن أو مش فلزات، عكسها تماما. inert gases الغازات الخاملة أو الغازات النبيلة أو الغازات النادرة، بيسموها أكتر من اسم in Arabic. وممكن كمان نسميها بدل inert gas inactive gases، غازات غير نشطة. طيب ندرس كده comparison مهم قوي بين metal و non metal. درسنا اغلبها قبل كده في برايمري 4 وبرايمري 5. طب عشان اعرف الفرق بين metal و non metal لازم اعرف كويس قوي the number of electrons in the outer level. طب ليه دوت؟ لان هو بيعرفني ال behavior of the atom during chemical reaction. يعني هي عندها كام الكترون في اخر energy level، ده اللي هيعرفني الاتوم دي هتعمل ايه اثناء الكيميكال رياكشن. طب ناخد اكزامبل بسيط كده. imagine that نكتب مع بعض I have sodium Na and chlorine Cl. We know that sodium has the atomic number 11 and the chlorine has the atomic number 17. طب سؤال بتعرضه كتير جدا، هل مطلوب مني ان انا احفظ كل اتوميك نمبر؟ لا، هنحفظ بس السامبلز، واتوميك نمبر احنا هنديها لك ان شاء الله في الامتحانات. اوكي؟ طب لو حاولت اعمل كونفيجريشن ودرسناه في الترم اللي فات لكل اتوم منهم، عرفنا ان كل اتوم فيها نيوكليوس وعندها انرجي ليفل. طب هوزع ازاي ال 11 دول؟ هنوزع اول انرجي ليفل اسمه كي هياخد 2 وال هياخد 8، هيتبقى 1 يبقى 2 8 1. اوكي؟ 2 8 1. طب Cl 17 هوزعها ازاي؟ برضه في نيوكليوس، اول انرجي ليفل هياخد 2 والتاني دايما بياخد 8، كده بقى 10، هيتبقى 7 نحطها في الانرجي ليفل التالت. دايما عارفين كويس قوي ان اول انرجي ليفل بياخد 2 والباقيين كلهم 8 8 8 and so on. So now I have 1 electron. هنا عندي 1 electron بس في الصوديوم في الاخر خالص، وهنا 7. طب كل واحد فيهم عشان يكمل نفسه يوصل للنيرست انرجي جاس، يعني نفسه يبقى عنده 8، ده ممكن يعمل ايه؟ قدامه حاجه من اتنين، يا اما يعمل لوز 1 يخسر 1 ده خالص، في كده هيبقى عنده 8 في الاخر، او يعمل جين 7. which one is easier؟ مين اسهل؟ يعمل لوز 1 ولا جين 7؟ طبعا لوز 1 اسهل. so in sodium the atom will lose 1 electron to be like the nearest energy gas. هيعمل لوز 1 ليه؟ عشان يبقى شبه الانرجي جاس، يبقى كامل عشان يكمل نفسه. طب في حاله الكلوراين هي عندها 7، طب قدامها حاجه من اتنين برضو، يا اما تعمل gain 1 او lose 7. which one is easier؟ sure gain 1. يبقى هنا هعمل lose 1 وهنا هعمل gain 1. يعني in general كده بشكل عام دايما الميتالز هيكون عندها في الاخر خالص في اخر energy level 1 or 2 or 3 electrons، عشان كده دايما هتعمل lose. لكن النون ميتال دايما هيكون عندها more than 4 electrons، 4 5 6 7، عشان كده دايما النون ميتال هتعمل جين الكترون. يبقى عشان نفرق بين ميتال والنون ميتال لازم نعرف كويس قوي كل واحد فيهم عنده كام الكترونز in the outermost energy level، كام الكترون في اخر energy level. For example metals have 1 or 2 or 3 not more than this، مش اكتر من كده. اي ميتال في الدنيا كلها لو عملنا له configuration هنلاقي عنده 1 او 2 او 3، لكن النون ميتال هنلاقي عندها 4 5 6 7 اكتر من 4، او يعني equal 4 and more than 4. طيب هتعمل ايه بقى عشان تكمل نفسها او تبقى زي الانرجي جاز؟ هتعمل جين الكترون. طب نعمل بقى كومباريزون مهم قوي كده بين ميتال ونون ميتال، وهنراجع اللي درسناه في برايمري 4 وبرايمري 5 ويمكن كمان في برايمري 6 عشان يعني الدرس كده يبقى كله ان جنرال عرفنا ايه الفرق بين ميتال ونون ميتال. First comparison between metal and non-metal is that luster. luster يعني اللمعان أو البريق. مين في الاثنين عنده luster؟ sure metals. metals have luster or shiny. metals again they have lusters and they are shiny.
So what about non-metal? Non-metal, they don't have luster. They aren't shiny. هم ما عندهمش لمعان. So now the state at room temperature حالتهم في الغرفة العادية أو في حالة الغرفة العادية. يعني في الجو اللي احنا موجودين فيه ده حالة الميتال إيه؟ كل الميتال solid except mercury which is liquid. واحد بس هو اللي مش solid هو الميركوري وعارفينه كويس قوي درسناه في primary 6 in the thermometer. Again all metals are solid except mercury. طب النون metals لا فيها solids زي السلفر او الكول او الكربون يعني liquid زي bromine gases زي الاكسجين nitrogen hydrogen and so on. So again we have compared between metal and non-metal. Metals are shiny and all of them are solids except mercury. Non-metals are not shiny, don't have luster, and they are solids, liquid, and gases. So now another point of comparison, conductivity of heat, توصيل الحرارة. All metals are good conductors of heat. كل الميتال عارفين كويس قوي انها بتوصل الحرارة such as iron, copper, aluminum, and so on. So what about non-metal? Non-metal they are bad conductors of heat. ما بتوصلش الحرارة. Conductivity of electricity توصيل الكهرباء. They are good conductors of electricity. هي موصل جيد جدا للكهرباء. كل الميتال طبعا. لكن non-metal no they are bad conductors of electricity except في exception هنا مهم قوي كربون او جرافيت عشان كده استخدمناه inside the dry cells داخل البطاريات. يبقى كل النون-ميتال ما بتوصلش الكهرباء الا الكربون او الجرافيت. ممكن نسميه كربون او جرافيت او كول نفس الثلاث تسميات هم حاجه واحده هم عنصر الكربون او عنصر الفحم. Again metals are good conductors of heat and electricity. Non-metals are bad conductors of heat and electricity except carbon or graphite. كل الكلام ده درسناه في برايمري 4. انا عارف كتير قوي دلوقتي بيقولوا الحاجات دي اوريدي احنا درسناها قبل كده. طب ايه جديد بقى سنة ان شاء الله؟ كيميكال اكتيفيتي النشاط الكيميائي. هل كل الميتالز والنون ميتال بيعملوا رياكشن؟ اه طبعا اغلبهم. طب بيحصل ازاي الرياكشن دوت؟ هل بيعمل لوز الكترون ولا جين الكترون؟ بيقول لي كده ان الميتال دايما يكون عندها رقم صغير شويه عشان كده هقول عليها they tend to lose electrons and change into positive ion. طب tend to lose دي وعرفناها من شويه لكن ايه حكايه positive ion هنعرفها بعد شويه. again tend to lose يعني هي بتميل انها تفقد الكترون اثناء الكيميكال رياكشن وتتحول لحاجه اسمها positive ion. هنعرف برضو بعد شويه يعني ايه positive ion. طب بالنسبه للنون ميتال they tend to gain electrons and change into negative ion. tend to gain عرفناها يعني بتميل انها تعمل gain الكترون بتكسب الكترونات وتتحول لحاجه اسمها negative ion. طب now let's study the main difference between them in a very easy example. ناخد example كده مهم مع بعض نكتب مع بعض ايه الفرق بينهم. Okay. For example I have sodium as I said before 11 and chlorine 17. Okay. I want you now sodium 23 here and chlorine 35. طبعا ده الماس نمبر درسناه برضو الترم اللي فات. I want you now to give me the mass number, atomic number, number of electron, number of protons, number of neutrons in each one of them. Mass number, atomic number, electron, proton, neutron. نحل مع بعض كده. الماس نمبر هو الرقم اللي فوق الرقم الكبير 23. atomic number هو اللي تحت. اوكي. وقبل ما اشيل ايديا atomic number هو الكترون هو بروتون. كان في ديفينيشن حلو قوي الترم ده كان بيقول لي كده atomic number is the number of electrons or protons. يبقى atomic number ده هو الكترون وهو بروتون بس الفرق الوحيد بينهم ان دي بتكون نيجاتيف تشارج ودي بوزيتيف تشارج. اوكي نيجاتيف تشارج وبوزيتيف تشارج. So what about the neutron؟ ازاي بيجيب نيوترون؟ هو الرقم اللي فوق الماس نمبر minus atomic number يبقى 23 minus 11 equal 12. طب لو حبيت اعمل نفس الكلام ده للكلوراين الماس نمبر هو الرقم الكبير اللي فوق 35 atomic number 17 وهو نفس الرقم في الالكترون والبروتون بس الفرق الوحيد بوزيتيف او نيجاتيف سوري وبوزيتيف. What about neutron؟ 35 minus 17 equal 18 neutron. So now what's the difference between them؟ واحد يقول لي خلاص احنا كده عرفنا ان الصوديوم ميتال. طب ليه؟ اصله عنده في اخر انرجي ليفل 1 الكترون وانت قلت لنا مستر ان لو في 1 او 2 او 3 يبقى ده ميتال. اوكي
طب ايه اللي يعرفني كمان ان هو ميتال؟ انه بيعمل لوز الكترونز، بيعمل فقدان الكترونات. ليه؟ عشان يبقى اخر انرجي ليفل عنده completely filled، او زي ما كنا بنسميها السنه اللي فاتت او الترم اللي فات سوري saturated، يعني مشبعه. يعني اخر انرجي ليفل عنده يكون فيه 8 فور اكزامبل، يعني imagine that يكون كامل، ما يكونش عنده رقم اقل من 8. So now what about sodium؟ نكتب مع بعض كده ايه اللي يحصل للصوديوم وايه اللي يحصل كمان للكلوراين. اوكي؟ صوديوم هير نكتب تاني كده مع بعض. صوديوم كان عنده 11، هنوزع 2 8 1، هيعمل لوز 1. كلوراين كان 17، يبقى 2 8 7، هيعمل جين 1، هياخد 1 اي اتوم تاني، وده عمل لوز 1. طب تعالوا نراجع كده مع بعض، كل واحد فيهم كان عنده كام الكترون وكام بروتون. هنا كان في الكترون نيجاتيف 11 وبروتون بوزيتيف 11. الكترون هنا كانت نيجاتيف 17 والبروتون كانت بوزيتيف 17. بس بعد ما حصل لوز وجين في رقم اتغير؟ شور. مين هو الرقم اللي اتغير؟ هو الكترون بس. طب ايه اللي حصل الكترون هنا؟ ما بقتش نيجاتيف 11، بقت نيجاتيف 10 لانه عمل لوز 1. في الحاله دي هسمي الاتوم اللي بيحصل لها لوز هسميها بوزيتيف ايون. يبقى ايه معنى كلمه ايون؟ هي اتوم حصل لها حاجه. حصل لها حاجه زي ايه بقى؟ لوز او جين. again يعني ايه كلمه ايون؟ is the atoms that lose or gain electrons or more during chemical reaction. يبقى تاني ايه معنى ايون؟ هي اتوم حصل لها حاجه معينه اثناء chemical reaction. For example, the atoms that lose electrons such as metals they will be or they will be called هنسميهم positive ion، يعني ايون موجب بالعربي كده. يبقى كلمه ايون ملهاش ترجمه لكن نفهمها. ايون يعني اتوم حصل لها lose او gain electron. again atom sorry ion اسف sorry ion is an atom that lose or gain one electron or more during chemical reaction. طب نروح كده للكلوراين، هو كان عنده نيجاتيف 17 الكترون، طب هو عمل جين 1 بقى كده نيجاتيف 18، ما بقاش نيجاتيف 16 خلاص. في الحاله دي هسميه ايه بقى؟ هسميه بوزيتيف، هسميه سوري نيجاتيف اسف نيجاتيف ايون، هنسميه نيجاتيف ايون. يبقى ايه الفرق بين كلمه بوزيتيف ايون نيجاتيف ايون؟ sure they are the opposite to each other. Positive ion is the atom that lose electron or more during chemical reaction. But negative ion is the atom that gain electron or more during chemical reaction. So now let's complete the comparison between metal and non-metal. Metals can be hammered. metal ممكن نعملها عملية طرق ونحولها لشيتس. عارفين كويس قوي الايرون والكابر والالمنيوم دول ميتالز ممكن نشكلهم زي ما احنا عايزين، لكن non-metal they cannot be hammered. الميتال contain 1 or 2 or 3 electrons in the outer energy level. اخر energy level بيكون فيه 1 او 2 او 3 بس مش اكتر من كده. ان الميتال بيكون عنده more than 4 5 6 or 7 electrons in the outer energy level. So now let's start with the metal. طب نشتغل كده على الميتال شويه. الصوديوم احنا قلنا من شويه ان هو رمزه Na، atomic number 11، mass number 23. What happened to sodium inside the chemical reaction? It will change into positive ion. طب ليه بيتحول لpositive ion؟ أول خطوة لازم أعمل configuration زي ما عملنا. هو كان 11 يبقى configuration 281 هيعمل lose 1 electron، هيعمل lose 1 electron and change into positive ion. طب هنكتبها في الحالة دي ازاي بقى؟ قال لي عشان أفرق بين الصوديوم اتوم Na والصوديوم ايون هنكتب Na وعليها فوق بوزيتيف 1. ايه معنى بوزيتيف 1 دي؟ ان هو عمل لوز 1 الكترون. ان هو عمل ايه؟ لوز 1 الكترون. طب فور اكزامبل لو كان لوز 2 الكترون، يعني اتوم ثانيه عملت حصل لها لوز 2 الكترون، يبقى هكتب بوزيتيف 2. طب لو لوز 3 الكترون يبقى هكتب بوزيتيف 3. طب ناخد اكزامبل كده على بوزيتيف 2 بوزيتيف 3. Imagine that I have magnesium 12، عندنا magnesium 12 والومنيوم 13. بأكد تاني برضو انت مطلوب منك تحفظ بس السيمبلز، لكن اتوميك نمبر مش مطلوب تحفظ. هو على فكره بنحفظه بالتكرار، يعني دايما كده بواجه طلبه كتير قوي خلاص بيبقوا حفظوه كويس قوي. طب ليه؟ انه بكتر التكرار حفظها. magnesium 12 configuration 282، aluminum 13 283. What happened to each one of them؟ المغنيسيوم هيعمل lose 2، هو عنده 2 في الاخر خالص عايز يخلص منهم عشان يبقى عنده 8 بس.
الحاجة دي هكتبه ازاي؟ هكتبه مغنيسيوم وعليه بوزيتيف 2، او ممكن اكتب كده مغنيسيوم وعليه 2 بوزيتيف. طب دي معناها ايه؟ معناها ان هو بيعمل lose 2 electrons during the chemical reaction. So what about aluminium؟ طب والالومنيوم هيعمل lose 3، هو عنده 3 electrons في الاخر خالص عايز يخلص منهم عشان يبقى عنده في الاخر خالص 8 electrons. So it will be written aluminium positive 3 او aluminium positive positive positive. They are the same meaning. يبقى معناها لما اشوف كده ألمنيوم عليها positive 3 اعرف ان دي atom ألمنيوم ولا ion of ألمنيوم. Sure it's ion. يبقى ايه معنى كلمة ion؟ Ion again is the atom that lose or gain one electron or more. Now I have an image. في صورة حلوة قوي دلوقتي بتفرق لي بين صوديوم اتوم وصوديوم ايون، يعني ذره الصوديوم وايون الصوديوم. الصوديوم اتوم اللي احنا عارفينها كويس قوي اللي هي 281 كانت 11 الكترون، عملنا لها كونفيجريشن بقت 281. طب لما اتحولت لايون بقت 2 8 بس. طب راح فين الالكترون اللي بره ده خالص؟ لا ده خلاص حصل له لوز، فعشان كده هقول عليه lose outer electron and change into sodium ion. So again I can make a definition now for positive ion only. ممكن بقى نعمل definition دلوقتي للpositive ion بس. What's meant by positive ion? Positive ion is the atom that lose one electron or more during the chemical reaction. So now let's calculate the electrons and the protons and also neutrons inside each one of them. لو عايز احسب كده الكترون وبروتون نيوترون في كل واحد منهم، فالاتوم كانت 11 11 12 زي ما حسبناها من شويه. طب في الايون مين بس هو اللي اتغير؟ هو الالكترونز لانه حصل لوز فكان 11 وبقى 10. طب بروتون نيوترون مفيش تغيير فيهم خالص. الحاجه دي لما احب احسب التشارج الشحنه، لو هي اتوم اتفقنا في اول حاجه انها نيوترال متعادله، لكن لو في حاله الايون، هو الايون ده في نوعين، في بوزيتيف ونيجاتيف. طب اعرف انهي يعني اعرف ان هي انهي واحده فيهم؟ دايما ببص الكترون والبروتون مين اكتر؟ البروتون هيكون دي بوزيتيف ايون، او بطريقه ثانيه ان انا هبص اللي حصل في الاتوم ديت، الاتوم دي حصل لها لوز ولا جين؟ لو حصل لوز الكترون هتبقى بوزيتيف ايون، حصل جين الكترون هتبقى نيجاتيف ايون. Another example the magnesium 12282 هيعمل لوز 2 الكترون وهيتحول لبوزيتيف ماجنيزيوم اتوم وهكتبه ام جي بوزيتيف 2. طب نشوف الايمج بتاعته. الصوره اللي على الشمال هي المغنيسيوم اتوم واللي على اليمين هي المغنيسيوم ايون، حتى عشان نفرق بينهم كتبنا عليها بوزيتيف 2. طب ليه بوزيتيف 2؟ لانه عمل لوز 2 electrons. Another comparison between magnesium atom and magnesium ion، هنلاقي الفرق الوحيد بينهم هو الكترونز والتشارج. الكترونز كانت 12 بقت 10 لانه عمل لوز 2، الاتوم كانت نيوترال بقت بوزيتيف لانها عملت لوز 2 الكترونز، فبالتالي بقى البروتون اكتر من الالكترون. So now let's make a definition for the positive ion. Positive ion is the atom that lose one electron or more during the chemical reaction. طب نتكلم بقى عن non-metal عشان نعمل منها definition هو النيجاتيف ion. Negative ion such as chlorine 17 287 لما وزع يبقى 287 هيعمل gain 1 هيبقى في الحالة دي Cl 18 يبقى هكتبه Cl وفوقيه نيجاتيف 1. طب نيجاتيف 1 ليه؟ لأنه عمل gain 1 الكترون، الالكترون عنده أصلا شحنة نيجاتيف يبقى مضطر أكتبها نيجاتيف 1. So now that's the image of the chlorine atom and the chlorine ion. Chlorine atom and the chlorine atom. Okay? Atom 287 ion بقت 288 لأنه عمل gain 1 electron. So now oxygen O8 16. طب نكتبها مع بعض كده ونشوف ايه اللي بيحصل بسرعة كده عشان وقتنا. O8 نكتب مع بعض. configuration هيبقى 2 6. هيعمل ده عشان يكمل نفسه مضطر يعمل gain 2 electron، يعني هيعمل gain 2 هيبقى في الحالة ديت O نيجاتيف 2. طب ليه؟ اصل هو عمل gain 2 electrons. So now the oxygen atom or the oxygen ion sorry is a negative ion. Why? Because it gains 2 electrons during the chemical reaction. So now let's make a definition for the negative ion. Negative ion is the atom that that gain, I'm so sorry. Negative ion is the atoms that gain 1 electron or more during chemical action. So now we have studied the difference between positive ion and negative ion and also difference between the atom and the ion. Please concentrate in this lesson because it's a base. درس النهارده درس ده مقدمه مهمه قوي قوي لمنهج الترم الثاني ومنهج ان شاء الله السنه الجايه كلها ويمكن اللي بعدها كمان. موضوع الاتوم والايون موضوع مهم قوي قوي، فلازم ناخد بالنا ونفرق بين كلمه positive ion
negative ion. Positive ion again is the atoms that lose one electron or more, but negative ion is the atom that gain one electron or more during chemical action. So now I'm afraid we have reached to the end of this episode. Till we meet again next Thursday, inshallah. Thank you and goodbye.